وكي دايرين انا الرما عشان الرما كيبغيو يربيو السلاك الصغار، ولكن كيوحلو فاش كيبغيو يختاروا السلاك. هو الاختيار ديال السلاك الصغار غاتي سيرة الله، انت وزهرك وانت ونيتك. ولكن انا الرما كانوا الرما القدام لا بغاو يختاروا السلوكي الصغير من وسط خوتو، كان خاصهم يلقاو بعض الشروط في السلوكي الصغير ولا بعض المعايير كيف كنقولوا. وهاد الشروط انا الرما كانوا معروفين عند الناس القدام. وهاد الشروط الرما الا بغيتي تختار السلوكي الصغير من وسط خوتو، اول حاجة وهادي ساهله هي كتقلب على الشبه. زعما لا كان سلوكي كيتشبه لمو ولا بوه الا كانوا ملاح. وثاني حاجة هي الجنس، زعما واش باغي ذكر ولا نتوى. والاغلبيه ديال الناس الرما القدام كانوا كيختاروا النتوى، وراه غندير لكم فيديو عليها علاش كانوا كيختاروا النتوى وكيبغيو ديما الجروه على الجرو. وثالث حاجة هو الحجم، زعما كيقولوا الجرو خاصو يكون وافي ولا كامل، يعني الجرو يكون كبير وسط خوتو يكون هو اللي باين. ورابع حاجة ناس الرما هو اللون، وهاد القضية كانت غا في البلدي، اما السلاك المهجنه لا، اللون ما عنده باش ينفعك، هذا داخله في المعايير ديال السلوكي البلدي. وخامس حاجة وهذه معروفة بزاف هو الميلاد، زعما كتختار السلوكي اللي كيتزاد في رقم فرادي، بحال السلوكي الاول ولا الثالث ولا الخامس ولا السابع ولا التاسع وانت غادي. وسادس حاجة هذه حتى هي قليل اللي كيعرفها، هي كتختار السلوكي اللي كيكون ديما ناعس فوق كرشمو، هذه غير ما القارحين والقدام اللي عارفينها. وكاينه واحد الحاجة اللي دوينا عليها اللي هي اخر حاجة، هما الرما كاملين متفقين على السلوكي اللي كيكون كبير وسط خوتو وديما كيكونوا باغينو. وهذا الشيء اللي كاين ناس الرما، وبارطاجيو الفيديو مع الرما باش يعرفوا كيفاش يختاروا وقولوا لنا رايكم. ولكن اهم حاجة راه هي النية، وهادشي راه غاتي سيرة الله.